واللي ما عجبوش الحال يبدل البلاد، واللي ما عجبوش الحال يبدل البلاد. Peace out. ما عندكش دراهم وما طلبش الفيزا. أرقام، أنا الأشهر بالأرقام. إذا نحكوا لغة الأرقام في انستغرام، في يوتيوب، في نحكوا زعما le nombre de vues ولا نحكوا زعما ال followers sur انستغرام، أنا أكثر. سلام، اسرائيل صديقه ديال المغرب وتنحبوها من القلب ديالنا، حتى حنا راه من الطبقة ديالها، وشكرا. غندبر لك انت في شي حاجة زوينة في اسرائيل. شوفوا شوفوا خوتي، مواصفات المرأة المثالية. شوفوا كل شيء كل شيء، غادي تحتاجوا صدمة عريضة. شوفوا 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 اوه. تبون، رانا معاك، احنا رانا نبكيو عليك، ما نسحقوا السكنة غير ارواح، رانا نبكيو عليك ليل مع النهار، ما ناش نرقدوا، ورواح يا خويا، ما نسحقوا السكنة وكذا منايا، ورانا عاودنا غلقناها، غلقها تبون نتايا. والله ما نسمح فيك حتى تفرقنا الموت، هاي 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 هاي، والله ما نسمح. تقول لي وليد ما تردم ما تخدم، عطية غير الكلاس، العصير، القطوط، المشاش. ايوا غير شوية تنوض بكري وشوية مع 11 ولا 12 ولا شي اللي بغيت نقول لك اوليدي. ما تشغلات اوليدي، شوف اوليدي، شوف، ارتاح ليك، الراحة هي كل شيء. ارتاح اوليدي، ارتاح، ارتاح اوليدي، ارتاح اوليدي. اجي، الله يرضي عليك، الله يرضي عليك، الله يرضي عليك، الله يرضي عليك. رجعوني بونيشه وانا لا خبر، نهار طول افرزي، سيقي، ديري، مسحي الغبرة يا عرفت انتاجاتك راهي تقتلوني بالحنقه عيد نهار وهرب لكم من هذه الدار. انت جاتي ها تيك توكيو، انت جاتي فيسبوكيو، انستغراميو، يديروا لي story، يضلوا يشريو الحوايج، يروحوا ياكلوا في الريستورات ويصوروا، وانا حاطيني هنا في الدار بونيشه. شوفوا قسم، قولي لولادك، قولي لهم بلي دوك راني راح نبدا نفرز وراح نبدا نسيق، وقسما بالله يعقب واحد يعفس لي واحد نلقى طاشه قد هكذا الركبة تطير. اليوم هنا طيح ركبه اليوم officiel. قولي لهم على الغش اللي راني فيه. الناس تعيش، تلبس، تاكل، تحوس، الناس يدي ولادهم للمالديف، وانا يوم ليا سيقي ديري. حر للممات، لو كان ما جابوا الحرية عمرها لا جات. شم ريحة الأرض تفهم باللي بالدم نسقات. جايبين الحرية ما بقاش قد اللي فات. الشعب تعب، طوال اللعب، السوسة زايدة، كلانا الهم وحب الماستر قرب لا فايدة. في قلوبنا نايدة، la prison فايدة، حرية menottée والمحاكمة حامضة، عدالة مغمضة، حالتك يا بلادي مريضة. مازالهم يضربوا فيا باش نبقى بعيدة ونعلي الراية البيضة. بديتو نتوما علينا ياك الحرب الباردة، شبيبة مرمدة، la mafia مقبضة، ضربوك بخوك والخاوة على بعضها حقدة. لا فيكتوريا العزيزة راكي طولتي. عيط لك حب قلبك يقول لك واش دير روحك تفطري معايا اليوم، وش تروحي نفطر معاه، وش تروح بيشت الله الله، وخرجت قلت ربي ربي هذا حيخلص لي بيتزا ويقول لي روحي للدار يماك تتقلق عليك. انا ركبت معاه، قال لي راكي شابه، قال لي اليوم نديك لل salon de thé. قلت له وين تديني؟ قلت له اقسم بالله حق ربي والله العلي العظيم ما نهبطها. قال لي وراسي ما غير تهبطي. قلت له، قلت في قلبي انا هذا باسيت به دخل يهضر français، كيفاه ندير؟ قال لي واش راكي تخمي؟ اقسم بالله غير تهبطي قدامي. اهبط، تلاقيت مع واحد عند الباب، رحب بيا بالفرنسي بصح فهمته. قلت له يرحب بيا، انا حطيت روحي فوق الطابله، جاب لي ذاك اللي فيه الماكلة، المينو كاع français ما عرفتش نقرا. قلت له ني جاي نروح لل WC sanitaire هذيك، قلت له وين جاي؟ انا دخلت حصلت الداخل، ياك العين تاعهم ماشي مدورة، ماشي كيما العين تاعنا، العين تاعهم ما عرفتش نفتحها ولا ما حبش تنغلق لي ولا تتسيل الداخل. قال لي.